Assalamu alaikum. Our lesson today is about how to make and respond to request. Request is a lesson in Unit 1, formal, informal, and non-formal education. Now, a request first. What is a request? A request is to ask someone to do something for you. الدرس ديالنا اليوم على الريكوست. الريكوست خصنا نعرفوها بعدا اشنو كتعني. فهي تعني to ask بمعنى أن أطلب someone من شخص to do أن يفعل something شيئا for you or for me يعني من أجلي أو من أجلك. alors تنطلب خدمة، هذا هو request، طلب خدمة. Now imagine for example you want to hold a heavy box. انت بغيتي أنك تحمل واحد العلبة اللي هي ثقيلة. What are you going to do? أشنو غادي دير؟ You are going to ask for help. غادي تحاول تطلب المساعدة. But what are you going to say in English? بالعربية راك عارف اش غادي تقول، ولكن en anglais أشنو هما les expressions ديال request. Now if you want to make a request, making a request بمعنى كيفاش ممكن ندير سؤال ديال طلب خدمة. alors السؤال ديال طلب خدمة ممكن نقولوا can you or will you. for example can you help me please بمعنى واش ممكن تساعدني عافاك. or will you help me please ولكن انتبه للسبجكت pronoun اللي هو you و you ف can you و will you. اوكي هاد you إلا بدلناها مثلا ودرنا في بلاصتها I ما غادي تغير المعنى وما غاديش يبقى عندنا الدرس هو ديال الريكوست، غادي نوليو في another function، غادي نوليو في une autre fonction. for example when you say to someone can you close the window please. alors قلتي ليه واش ممكن تسد النافذة عفاك. واش بحال الا قلنا can I close the window please، واش ممكن عفاك نسد النافذة؟ واش بجوجهم كيأديو نفس الوظيفة؟ لا. can you close the window بمعنى واش ممكن تسدها. اذا انا هنا تنطلب منه خدمه. ولكن الا قلت can I close the window بمعنى واش ممكن لي تسمح لي نسد النافذه. alors هنا asking for permission. alors s'il vous plaît كاينين بعض التلاميذ اللي في الامتحان سواء ديال القسم او الوطني تيقول لا تيتشر راهي نسيت ودرت اي في بلاصه يو نسيت تلفوا ليا. no. if you put I instead of you إلا درتي I في بلاصة you راه تنوليو في another function و another lesson، تنوليو في حاجة أخرى. alors انتبهوا لها الله يرضي عليكم. alors another expression of request إلا بغيت نطلب خدمة ممكن نستعمل can you will you. كاين aussi would you for example ولا could you. for example would you help me please. could you help me please. كاين aussi une autre expression اللي هي would you passably ولا could you passably. كلهم هاد لي زيكسبرسيون اللي قريناهم دابا فهما كلهم تنستعملوهم لطلب الخدمه. ولكن اللي تيكونوا فورمال شويه تيكونوا شويه more polite بمعنى فيهم تأدب اكثر. مثلا كنهضرش على مع شخص اللي هو اكبر مني سنا ولا مكانه فممكن نستعمل would you passably could you passably. this is a formal expression of request. فهي تتبقى واحد الطريقه ديال طلب خدمه اللي هي شويه فيها تأدب اكثر او ادب اكثر. would you mind ولكن هاد الاكسبرسيون ديال would you mind خصها تكون ضروري متبوعه verb plus ing. alors would you mind closing the window please زعما هل تمانع ان تغلق النافذة من فضلك. would you mind closing the window please. would you mind helping me please واش ممكن تساعدني. اي verb تيتبع would you mind فهو ضروري تيكون verb plus ing. حاجه اخرى اللي خاصنا نردوا ليها البال في هذه الاكسبرسيون ديال would you mind ديال طلب الخدمه فهو ان would you mind في الانسر او في الريبونس او الجواب ديالها. مثلا الى انا مثلا قال لي شي حد would you mind closing the window please غادي نقول ليه certainly not. would you mind غادي نقول certainly not. هذا هو الجواب ديال انني قبلت انني نسد النافذه. لان would you mind تتعني هل تمانع
وهل تمانع باش غادي نجاوبو؟ إلا بغينا نجاوبو بالإيجاب بمعنى بالموافقة غادي نقول لا أمانع. إذا الجواب ديالي فيها would you mind خصو يكون no or certainly not. والجواب ديالي بالعدم الموافقة هو غادي يكون yes. إذا هنا نردو البال جوج الحوايج في would you mind اللي هما verb plus ing after mind. وحاجة أخرى بالنسبة إلا كنت بغيت نجاوب بالموافقة فاش تنقول not no، ولا بغيت نجاوب بعدم الموافقة هو فاش تنقول yes لأن المعنى ديالها هل تمانع. Then I wonder if you could بمعنى أتساءل إذا ما كنت تستطيع، هو فيها طلب خدمة. I wonder if you could help me please. okay. Alors هادو هما some expressions of asking for request. هادو بعض العبارات ديال طلب الخدمة. ندوزو كيفاش نجاوبو responding. دابا شفنا making، غادي نشوفو responding to request. كيفاش نجاوبو على request كاينين جوج ديال لي possibilities او جوج الامكانيات، اما الموافقة accepting or refusing. accepting you can say for example okay. if you are talking to friends you can say okay, or you can say sure or certainly yes. Alors certainly yes, this is more formal. absolutely yes كلهما تهاتو تيعنيو بأنني موافق. absolutely yes. certainly بمعنى بالتأكيد نعم. sure تعني بالتأكيد. absolutely yes بمعنى قطعا نعم. yes with pleasure نعم avec oui avec plaisir بمعنى نعم بكل فرح. yes I can نعم أستطيع. can you help me? yes I can. or yes of course طبعا نعم بالطبع. إنما انتبهوا would you mind راه إلا جاوبنا ب yes بمعنى أنه راه رفضنا، ولا جاوبنا ب no بمعنى راه قبلنا، فهذه بوحدها would you mind. alors refusing. now if I want to refuse بغيت نمانع بغيت نقول لا، alors ما غاديش نجيو نقول impolite ونقول no direct. واحد طلب مني خدمة ونقول ليه لا ولكن غادي نقول I'm sorry I can't. نتأسف نعتذر ولكن لا أستطيع. I'm afraid I can't. لا خفت ما نقدرش. no that's impossible. اسمح لي هذاك impossible مستحيل. sorry I'm busy. sorry بمعنى أعتذر أنا مشغول I'm busy. sorry that's not possible. أعتذر هذا غير ممكن. alors هادو كلهما expressions ديال refusing، واللي شفنا هنا expressions ديال accepting اللي هما الموافقة، وهنا ديال how to make a request كيفاش ممكن نديرو request. alors كان هذا هو الدرس ديالنا اليوم. وبالنسبة للإكزرسايز ممكن نديرو هاد الإكزرسيس سويفون. مثلا make and respond to requests in the following situations. مثلا ask your friend to open the window. make a request and respond. أنا بغيتكم في هاد الحالات كلهم ديروا السؤال ديال request ديال الطلب وتخيلوا الجواب من عندكم aussi. يا إما accepting ولا refusing. number 2 ask your teacher to explain the lesson for you. طلب من الأستاذ ديالك أنه يشرح لك الدرس. شنو غادي تقول كسؤال وشنو غادي تخيل انت مثلا كجواب. number 3 ask your mother to prepare the birthday cake for you. مثلا طلب من الأم ديالك أنها تحضر لك لو غاتو ديال عيد الميلاد مثلا. alors شنو غادي تقول الأم ديالك كسؤال في request وتخيل aussi الجواب. انتظر الأجوبة ديالكم في الكومنتس ديال الفيديو and see you next video إن شاء الله. thank you bye.